السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا غايون. جيتكم اليوم بان نوفيل فيديو enfin لا فاموز فيديو تاع الشاميه. لا فيديو هذه كانت بزاف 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 دوموندي، واصلا زعما صح اللي يعرفني وداق ديجا الشاميه تاعي كاع تعجبهم الشاميه تاعي. يا متليسي يا حسره، كنت ندي شاميه في لي بواط ارميتيك وناكلو في الكلاصه، ناكلو في السبور، خطره مكلا معنا ميم بروف تاع السبور. المهم جيتكم اليوم بلا غوسيت بلي ديتاي بالتفصيل الممل. شاميه باغ كونطخ حنا صحاب الغرب نقولوا شاميه، صحاب الوسط يقولوا قلب اللوز، وهنا درتها فارسي، درتها محشيه كيما تاع لي زالجيروا ليسونسيال. بلا ما نطول عليكم غادي نفوتوا لا غوسيت ولي زيتاب وبالديتاي. الوغ الشربات تاعنا واش نحتاجو فيهم؟ نفس العبار اللي نعبروا به السميد والسكر وتاتاتي تاتاتا. نديرو هنا 4 تاع العبارات تاع الماء، 4 عبارات ماء كيما انا درت كيما هكا، 4 فناجيل ماء. نديرو فيهم 2 عبارات سكر، الوغ 4 عبارات ماء نديرو فيهم 2 عبارات تاع السكر. نديرو حوالي مغرفه طريف كيما هكا تاع الليم، طريف تاع الليم باش السيرو تاعنا ما يتسكرش. ونديروه على النار يغلى نورمال، يغلى نديروه يغلى ونعسوه قدامنا. كي الماء يبدا يغلى، يبدا كما حنا نقولوا يغلى، نقصوا النار افو كاع افو ونحسبوا 10 مينوت اكزاكتومون ونطفيو عليه هكا باش السيرو تاعنا ما يعقد بزاف، ما يقعد ليكيد ناشف، بلوتو خفيف. الوغ نديروه سور لو فو عادي، نشعلوا الغاز بصح كي الماء يغلى نقصوا له افو نحسبوا 10 مينوت ونطفيو عليه. هذه هي فوالا البنات. درك غادي نبداو في طريقه التحضير. كاين برك ان كونساي باسكو لي بلا سو ديفير ولي ميزور تاني نتوما اش غادي ديروا. البلا اللي تبغيو طيبوا فيه الشاميه تاعكم ولا القلب اللوز، غادي تجيبوا السميد نورمال وتخويو السميد في بلا عبار، تخويو السميد في البلا اللي تكونوا باغيين طيبوا فيه. ديروا كيما هاك، ومن بعد ديروا لو دوا تاعكم وديروا كيما هكا، يعني ليبيسور خصه يكون 1 سنتيمتر، يكون كيما هاك، قيس 1 سنتيمتر باش ما يجيش عالي بزاف وما يجيش مركز بزاف، باسكو هكا مازال غادي نزيدوا له السكر يزيد يطلع في ليبيسور. كي تكون عندكم ليبيسور اللي تكونوا باغيينها، الحجم اللي تكونوا باغيينه، تجيبوا حاجه وتعبروا بها. خص يجيكم 4 تاع العبارات، سا ديبون على حساب البلا، 4 تاع الغرافي، 4 كيسان تاع لاتاي، ولا 4 فناجيل، ولا 4 كيسان تاع الماء، سا ديبون لا فورم تاع البلا. انا هاد لا ميزور هادي كي عبرتها جاتني 4 تاع الفناجيل تاع قهوه. خص تجيكم لا ميزور تاع 4 سميد. فوالا دوك نردو السميد تاعنا هنا. انا جاتني لا ميزور تاع 4 تاع الفناجيل كيما هادو فناجل نورمال 4. الوغ بنفس الفنجال نعبروا فنجال زيت كيما هكا، عبار زيت، يعني يكونوا عندنا 4 عبارات سميد، عبار واحد زيت، عبار واحد مخلط بين الماء وما زهر، بصح نديروا 3 كار تاع ما زهر، يعني 3/4 من الكاس ما زهر وربع ماء، فهمتوا؟ نغلبوا ما زهر على الماء، وزوج عبارات تاع سكر. هادو هما لي ميزور اللي نحتاجوهم في الشاميه. فوالا وكانوا صحاباتي ديجا كانوا قالوا لي وريونا النوعيه تاع السميد اللي انت تخدمي بها. حنا نخدموا بهذا السميد هذا مولا، هذا السميد حنا يخرج لنا شباب الخاشن كاع الغليظ. فوالا دروك غادي نفوتوا لا دوزيام ايتاب اللي باش هاد لي 3 انغريديون اللي هما السكر والماء زهر والزيت غادي نديروهم كيما هكا ونميكسيوهم بالميكسور. كاينه حاجه، كاين اللي هنا الزيت، كاين اللي يخلط شويه سمن ولا شويه دهان مع الزيت، بصح كاين شغل العفسه تاع الماء اللي ديرونجيهم. العفسه تاع الماء نقول لكم كيفاش باش الماء باش تقلعوا الماء من الدهان. كاين زوج تاع الطرق، سواء ديروا الدهان يذوب فوق كاسرونه وتخليوه يغلى حتى هذاك الماء يتبخر يغلى، سواء لا دوزيام ميثود ديروا هذاك الدهان كي تذوبوه في كاسرونه ديروا في كونجيلاتور، هو بالخف يجمد يقبض روحه،
واوتوماتيكمون كما تعرفوا كي نخلطوا الماء مع الزيت دائما الماء يقعد من التحت والزيت يطلع من الفوق. اما لا غادي كي تشوفوا الدهان تكونجلا تجيبوه تخرجوا هذاك الدهان من الكونجيلاتور ديروا فيه ان بتي ترو هكا بالخدمي ولا بمغرف ولا وتخويو اوتوماتيكمون غادي الماء تاع الدهان يهود. تعاودوا تذوبوا هذاك الدهان وتخدموا به يكون نقلع عليه الماء باسكو كاين شحال من غوسات يخسرها كيما هكا الماء تاع الدهان. فوالا دروك اون فا باسي لا غوسيت. غادي نديرو لا ميزور تاع الزيت تاعنا توري تشوفي. فوالا قلنا عبار زيت عبار ما زهر بصح نغلبو الماء زهر على الماء نديرو 3 كار تاع ما زهر و 1 كار تاع الماء. ونزيدو معاهم تاني 2 عبارات تاع السكر. فوالا ونميكسيو لو تو نميكسيو بوندون واحد 10 مينوت ا 1 كار دور حتى هاد لو ميلونج تاعنا يولي بيان موسو يولي كيما لاموس. دوك تشوفوا كيفاش يولي. هذه هي كيما شفتوا البنات مور ما ميكسيت بيان هذوك لي 3 انغريديون حتى نحسوهم بيان طلعوا ماشي طلعوا شغل يوليو كيما لا موس لا تيكستور تاعهم. نزيدهم للسميد هذاك ونخلطوا سميد تو سامبلومون. وملاحظه هذه العفسه هذه تاع الميكسور احنا ما كناش نديروها من بكري واحد ما يكذبش مي ديرنييرمون ولينا نديروها. قادرين اللي ما عندهاش ميكسور ولا اللي ما تبغيش ولا ديرها نورمال تخلط لي السكر والسميد تبسه مع السميد ومن بعد تبسس بالزيت ومن بعد تزيد الماء زهر والماء نورمال. هنا المول تاعي دهنته بشويه تاع السمن دايب ودروك راني ندير في السميد في لو ميلونج. دروك هكا فيو كو درتها انا محشيه درتها فارسي قسمتها اون دو. وملاحظه ما تقسموش اون دو نيشان لا شغل خليو الفوق لا دوزيام بارتي الفوقانيه ان بو بلوس كو الاولى باسكو باش تبلعي بيان فوق لا فارس فوق اللوز ولا كاوكاو ولا بلي بغيتو باش تفرسيوه سواء باللوز سواء بالكاوكاو سواء بالقرقاع كل واحد كيفاش يبغي. فوالا ايسيو ما تلبسوهش شغل السميد ما تعجنوهش هكا غير هكا غير بيديكم غير شويه تعمروا التحتاني ومن بعد انا زدت لا فارس وعاود من الفوق نزيد في السميد كيما راكم تشوفوا راني غير بيديا وغير بصبيعاتي وجاي سايب. نتوما تقدروا ديروا بالمغرف ولا الا تساعدكم ايا باش هذاك السميد شغل ما نعجنوهش وتبلعوا كاع لا دوزيام كوش كاع غير شويه بشويه ومن بعد تفينيو بلا كويار. بالمناسبه البنات لا بروميير فوا تشوف لا فيديو تاعي نقولها ما تنساش ديري ابوني وديري جيم تخلي لي لا في تاعك اون كومونتير ومرحبا بك. فوالا هنا مور ما كملت دوك راني بالمغرفه وجاي ساي باش نيغاليزي كاع هذاك السميد كاع نديره لو ميم نيفو ميم في الطرايف كيما هكا نيغاليزيوها بيان ونسرحوها بيان كيما راكم تشوفوا غير بشويه سعفوها حتى تتسقم لكم بيان تخبطوها هكا 2 فوا ولا 3 فوا مع البلاطو ودروك بالخدمي كيما هكا وراني نديسيني ما نقصوهاش حتى للتحت ما نقسموهاش ماشي كيما ما تتقسمش غير هكا غير من الفوق وديروا هذوك لي تري وتقصوا لي مورسو سا ديبون كل وحده البلا تاعها كيفاش. دروك زوقتهم من الفوق هكا بحبيبات لوز وندخلوها طيب في الفوق بيان شو كل وحده الفوق تاعها كيفاش سا ديبون. حنا ملاحظه الشميه تاعنا نبغيوها بيان محمره طيبناها بيان ماما تبغي غير دوك الطرايف لي كوتي تاكلهم حنا نبغيوها طيبه نتوما طيابين لكم ميزانكم. ودروك الشربات نجبدوها من الفور ديريكتومون نسقيوها بالشربات فوالا ونخليو في هذوك تشوفوا كيفاش طلع نورمال. دوك من بعد الشربه ونردوها في الفور كي نخرجوها منه نطفيوها نسقيوها في الشربات ونردوها في الفور طافي يكون حامي وطافي تبات توت اون نوي وتنتكل حتى على غدوه.
اي فوالا البنات، هذه هي لا فان تاع لا فيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم، والله العظيم جو في دو مون ميو باش نعطيكم كاع لي ديتاي وكاع لي زاستوس باش لا روسيت تخرج لكم غيوسيت. كي تسيوها ما تنساوش تبعتولي لي فوتو تاعكم، ونقول لكم باي باي.